بوضوح رؤية احنا وصلنا مشاكل كتير جدا اللي حصلت في مصر سواء في الاقتصاد والاقتصاد. التقدم العلمي والتكنولوجي البشري مفيش كلام فيه، مفيش محال فيه، يعني لازم هيتقدم التقدم من الذرة للفضاء. تفتكر الثانية اللي بتعدي في لمح البصر دي قيمتها ايه؟ ولا حاجة، صح؟ طب ايه رأيك ان العالم كله كان واقف عاجز ومذهول ومش قادر يشوف ايه اللي بيحصل جوه الجزيئات والذرات وهي بتتفاعل؟ لانها بتحصل في وقت اسرع من الخيال، لحد ما جه شاب مصري من قلب دمنهور وقرر يتحدى المستحيل واخترع كاميرا بتصور بسرعة الفيمتو ثانية، يعني جزء من مليون من مليار جزء في الثانية، وجبر بخاطر بلد كاملة وخد جايزة نوبل. النهاردة حكايتنا عن الساحر العالم العبقري الدكتور أحمد زويل، الراجل اللي بدأ من تحت الصفر وعاش أيام غربة صعبة وما كانش معاه تمن تذكرة القطار في أمريكا، لحد ما بقى المستشار العلمي للبيت الأبيض. علشان نعرف المعجزة دي اتولدت ازاي لازم ناخد الرحلة كده من البداية من دمنهور. الحكاية ايه بقى؟ سنة 1946 وفي مدينة دمنهور بمحافظة البحيرة اتولد أحمد حسن زويل لعيلة مصرية بسيطة. والده كان موظف في المجلس المحلي، وبعدين العيلة اتنقلت لمدينة دسوق في كفر الشيخ علشان الأب يشتغل في التجارة، وهناك أحمد كبر ودخل المدرسة. أحمد من وهو طفل صغير كان مهووس بالعلوم، ما كانش بيلعب كرة زي أي حد، كان بيقفل أوضته ويعمل تجارب غريبة لدرجة إنه مرة كان هيولع في البيت بسبب تجربة كيميائية. العيلة شافت فيه النبوغ ده، فالأب عمل حاجة غريبة جدا وجريئة، كتب لفتة ورقية وعلقها على باب أوضة ابنه الصغير مكتوب عليها الدكتور أحمد زويل. تخيلوا طفل لسه ما يعرفش يعني ايه جامعة وأبوه بيحط له هدفه قدام عينه كل يوم. يكبر أحمد زويل ويدخل كلية العلوم جامعة اسكندرية، وكان طالب متفوق جدا، سحل نفسه في المعامل والمذاكرة لحد ما اتخرج سنة 1967 بمرتبة الشرف الأولى، وتعين معيد في الكلية وخد الماجستير في علم الضوء. معيد في الاسكندرية ومستقبله مضمون تمام. طموحه هيقف هنا؟ لا، ده قرر يرمي نفسه في نار الغربة ويسافر أمريكا، وهنا الصدمة كانت فوق استيعابه. سافر أمريكا بمنحة دراسية تمام، بس تفتكروا بلاد الخارج فتحت له دراعاتها؟ لا، أحمد زويل نزل أمريكا وهو ما بيعرفش يتكلم إنجليزي زي الأمريكان والدكاترة، وما كانش بيفهم تقريبا معظم المحاضرات، وعاش أيام فقر لدرجة إنه ما كانش معاه حتى يدفع ثمن تذكرة القطار اللي هيروح بيها المعمل. جاله إحباط مرعب وكان هيلم هدومه ويرجع مصر. استنوا، السر مش هنا، السر في الفكرة المجنونة اللي خطرت على باله وخليته يصور الذرات وهي بتتجوز وتتطلق. هحكي لكم الكواليس بس بعد الفاصل، اوعوا تروحوا في أي حتة. رجعنا، تعالوا نشوف الشاب المصري المحبط اللي مش فاهم اللغة ازاي هيتحول لأعظم عالم كيمياء في العالم. أحمد زويل قاوم اليأس وبدأ يذاكر ليل نهار، اتعلم اللغة واشتغل في الجامعة وخد الدكتوراه في كيمياء الليزر سنة 1974، وبعدها انتقل لجامعة كالتك، واحدة من أهم أكبر القلاع العلمية في العالم، وهناك بدأت العبقرية تظهر. العلماء طول عمرهم عارفين ان التفاعلات الكيميائيه يعني لما جزيء يمسك في جزيء او يتفصل عنه ده بيحصل بسرعه البرق، ومحدش كان قادر يشوفها، فكانوا بيتعاملوا مع التفاعل ده كانه لغز، بندخل مواد وبنطلع مواد، بس ايه اللي بيحصل في النص مفيش حد عارف. زويل فكر بره الصندوق وقال هيصنع كاميرا تشتغل بليزر سريع جدا بيلقط صور للتفاعل ده وهو بيحصل، وفعلا بعد سنين من الشغل والسهر اخترع نظام ليزر فائق السرعة وسماه الفيمتو ثانية. العالم كله وقف يحبس أنفاسه. زويل خلى البشرية لأول مرة في التاريخ
تشوف الذرات وهي بتتحرك وبتتفاعل في الوقت الحقيقي. فتح علم جديد تماما ما كانش موجود قبل كده. تفتكروا الاختراع ده هيعدي كده؟ لا. سنة 1999 العالم كله كان على موعد مع لحظة تاريخية هزت مشاعر كل مصري وعربي. سنة 1999 أعلنت الأكاديمية الملكية السويدية للعلوم فوز الدكتور أحمد زويل بجائزة نوبل في الكيمياء لوحده بس، ما كانش معاه حد مشارك في الجائزة، وفي مشهد يقشعر له البدن وقف العالم المصري الأصيل بكبريائه وشموخه واستلم الجائزة وهو لابس الشارات الرسمية، وأهدى الجائزة لمصر وشعبها وملكها الأبدي النيل. الأوسمة والجوائز نزلت عليه زي المطر من كل حتة في الكوكب. خد قلادة النيل العظمى، أرفع وسام مصري، وكان عضو في الأكاديمية الوطنية للعلوم في أمريكا. كمان الرئيس الأمريكي باراك أوباما اختاره شخصياً علشان يكون عضو في مجلس استشاري للبيت الأبيض للعلوم والتكنولوجيا. الشاب اللي ما كانش معاه ثمن تذكرة القطار بقى بيقعد مع رئيس أمريكا يخطط لمستقبل العالم. تفتكروا بعد كل المجد العالمي ده أحمد زويل هينسى بلده؟ لا. هيقعد في أمريكا ويقول ماليش دعوة؟ برضه لا. ده رجع مصر ومعاه حلم مرعب، حلم يغير بيه مستقبل التعليم كله، لكنه اصطدم بصخرة البيروقراطية والتعطيل. أحمد زويل كان حلمه يخلي مصر قلعة علمية، فقرر يأسس مدينة زويل للعلوم والتكنولوجيا، مشروع قومي هدفه رعاية الطلاب العباقرة في مصر علشان يطلعوا علماء يغيروا البلد. لكن الطريق ما كانش مفروش بالورد، اصطدم بروتين قاتل، خناقات وقضايا على الأرض والمباني ومشاكل مع البيروقراطية عطلت الحلم سنين. ورغم التعب والأزمات الطاحنة زويل ما استسلمش وفضل يحارب يضغط بكل نفوذه وعلاقاته لحد ما المشروع خرج للنور وبقى حقيقة انتوا شايفينها بعينيكم. وفي نهاية الرحلة الروح بترجع لأصلها. سنة 2016 وفي يوم 2 أغسطس رحل عن عالمنا البروفيسور أحمد زويل عن عمر ناهز 70 سنة في أمريكا بعد صراع مع المرض، لكنه ساب وصية واضحة وصارمة: جثماني يدفن في تراب مصر. وفعلا رجع جثمانه واتعملت له جنازة عسكرية مهيبة حضرها رئيس الجمهورية وكل قيادات الدولة. رحلة أحمد زويل بتعلمنا إن لافتة ورقية بسيطة أب يحطها على باب أوضة ابنه ممكن تغير تاريخ البشرية. الشغف ما بيقفش قدام لغة ولا فقر ولا غربة. زويل مات بس البنت ثانية هتفضل عايشة واسمه هيفضل محفور بحروف من نور في تاريخ العلم. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة، واستنوني في حكاية جديدة. الحكاية مع آية.